هاك تشوف، وعلاه يعني ما تمدوليش السكنه؟ وعلاه هاني ساكن في فوضاوي؟ ها ما تقلقش، ها ولادي. وعلاه؟ واش تقول عمي تبون؟ ها واش تقول عمي تبون؟ وعلاه هاني ساكن في فوضاوي؟ وعلاه ما تمدوليش؟ وعلاه ما تمدوليش؟ هبطي ما وعلاه ما تمدوليش؟ وعلاه ديروا تقتلونا؟ كيف تقتلوا فينا بقلوبنا؟ وعلاه ها بطني ما تزدد قدامنا؟ وعلاه هاني في فوضاوي؟ ها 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 وها تبون. وعلاه كيفك؟ ولا ما حقروني، ما مدوليش برك. حاب نفهم علاه ما مدوليش ولا حقوا الحقرة. وعلاه يعني ونديهم انا ولادي، ونديهم انا هاي. وعلاه بك حقروا فينا؟ وعلاه بك حقرتونا؟ وعلاه ما مديتوليش برك؟ هذه علاه ما مديتوليش سكنه؟ وعلاه؟ ها واش تقول عمي تبون؟ واش تقول؟ ها قولوا له، قولوا علاه ما عطينا سكنه. قولوا له علاه، قولوا له واش كاين في الدار، واش كاين؟ قول.